Yum yummy. اول مرة ماما دير لنا البربوشه هذه تاع الشعير، اول مرة ناكلها. يستمر ناكلها، نجربها، ناكلها معاكم. اصبر ندور لكم. لا ها هي كتي البربوشه تاع الشعير، اول مرة دارت سما نديروها. لا دارتها ما باللحم، بالجريوات، سناريه، بطاطا، هذا سمي لي نتوما الكباو، حمص برك. بسم الله. بنينه، ناقصه شوية سقو. والله غير بنينه، اول مرة نديروها، خفيفة. واللي سخفناه. اسمح لنا. واللي تتوحم مسكينه ولا اللي كشماله، مرحبا بها، جي تاكل. قالت لكم ماما اللي تتوحم ولا مرحبا، مرحبا بكم. انا مورالي هابط غلبانه والله، كيما اليوم حب نرقد فرات الصراحة. رحت عند اكا وقضيت شوية، شريت الكازوز، شريت الياغورت بركة والشيبس وجيت مروحة. بنينه ماما. ها. هو يد ماما بنينه خالتي. شو هو؟ مليحة كيف؟ جاتني ناقصه فيها حاجة، la sauce يظهر لي. ديري هاي la sauce، انا ما انا كي عاد ما نشتيش la sauce حمراء، ما نعرف ما نشتيهاش حمراء. نشتي البربوشه بالحليب. بسم الله. تحبوا الصح؟ الصح انا نشتي البربوشه تكون بربوشه normale، هذه ما عجبتنيش، هذه صح صحية وشنو ما عجبتنيش، مش كيما الاخرى. بورتو انا اللي قلت لها ماما ديري لنا هذه تاع الشعير، خسارة. هذا السلام صحاش انا.